بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم سنبين لكم بعض الكذب، أو سنبين لكم بعض الأمور عن السحاب. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. هذه كلها آيات. الآية في اللغة هي المعجزة. إن فسرنا الشمس وعرفنا مكوناتها وكيف تعمل وما هي وكم حجمها الحقيقي، إذن هذه ليست آية، هذه ليست معجزة. المعجزة ما فوق الإنسان، ما فوق علم الإنسان. فكثيرا نسمع من الناس يقولون ليس لدينا دليل علمي على أن هناك غيب، ليس لدينا دليل علمي على أن هناك شياطين وجن، ليس لدينا دليل علمي على أن هناك ملائكة. هذا غيب. أتعلم ما هو الغيب؟ فوق البشر. لا نستطيع إلقاء التجارب على الجن، إذن ليس هناك جن. هذه ليست حجة على أنها ليس هناك جن. التجربة نعم، إذا أتيت لك بمحرك سيارة ستلقي عليه التجربة وستعلم كيف يعمل، ستعلم ما هي مكوناته، ولكن هل يستطيع العلم على أن يعلم ما في مخيلتي الآن؟ هل يستطيع العلم أن يعلم أنا بماذا أفكر؟ لا. هل هذا معناته أن داخل مخي ليس هناك تفكير قائم؟ لا. فأنا لا أعلم كيف أنتم تخلطون أمور الحياة كلها بالعلم. العلم نعم، العلم يوصلك إلى نتائج، يوصلك إلى حلول، ولكن هناك أشياء لا يقدر عليها العلم. والغيبيات أيضا، الغيبيات من فوق العلم. الغيبيات قال عنها الله سبحانه وتعالى: الذي خلقني وخلقكم وخلق الملحدين وخلق العلوم وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. لا يستطيع إنسان أن يخلق بشر أو أن يخلق شيئا أو أن يأتي بخلية حية، لا يستطيع. فيأتي أصحاب العلوم والعلمانيين يقولون نحن كل شيء بالعلم. أتعلمون تفسير السحاب وتفسير الغيوم؟ هذا طبعا من العلمانيين، لأنهم يريدون إنكار الغيب. هؤلاء من الناس الذين أي عمل في هذا الكون يرجعونه إلى الطبيعة. الشمس لا أحد يعلم ما هي وكيف تعمل، ولكن الله سبحانه وتعالى أخبرنا أنها سراجا في السماء، والسراج في اللغة هي المصباح وليست كرة نار. ولم يقل الله هي نار ملتهبة، قال هي سراج وهاجة، سراج متوهج. وانظر بعينك، هل تراها كرة نار كما يقول لك المهندس والمنجم؟ انظر بعينك وستعرف الحقيقة. أتعلم أن عينك وعقلك أفضل من العلم؟ أتعلم أن عقلك يستطيع استيعاب معلومات أكثر من الكمبيوتر في الثانية؟ ولكن الغرب يوهمونك أنك أنت لا شيء، والعلوم هي كل شيء. فالله سبحانه وتعالى وهبنا العقل والسمع والأبصار، وكما قلنا ستسأل عن هذا يوم القيامة. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فهؤلاء الكاذبين الذين يدعون أن كل شيء له تفسير، الشمس لها تفسير والقمر له تفسير وانعكاس ضوء القمر له تفسير، والسحاب والمطر له تفسير، وكيف يتكون المطر وكيف يتكون السحاب له تفسير. هؤلاء ملحدين وعبدة الشمس، هؤلاء يخافون من عدم تفسير هذه الأشياء. فهذا يوجد أن هناك قوة تحكم هذه الأشياء، هناك شيء خالق يقدر هذه الأشياء، يدبر هذه الأمور. فهو يفسر فيبدأ يكذب فيبدأ يفسر. أسألكم بالله، هل أنتم مقتنعين أن هذا السحاب يتكون من تبخر مياه البحار؟ هل نحن نرى السحاب يتبخر ويذهب إلى أعلى، أم فقط تعلمت هذه الأشياء في المدرسة وتلقناها تلقينا؟ أسألك بالله، عندما تنظر إلى السحاب أو عندما تنظر فيديو للسحاب، ألا تراه يتكون من نفسه؟ ألا تراه يتكون مرة واحدة من لا شيء؟ ألا ترى هذه الأشياء؟ هذه أشياء غيبية، هذه آيات. وينشر السحاب الثقال، الله الذي ينشره في السماوات، والسحاب المعلق بين السماء والأرض من مخلوقات الله، السماوات السبع والأراضين السبع ومن فيهن وما بينهما من أفلاك ونجوم وكواكب، والسحاب مسخر بين السماء والأرض. لا يضحكون عليك الغرب. الله سبحانه وتعالى يقذف العلم ويقذف البصيرة في قلوب من يشاء،
ودائما عندما يصف خلق السماوات والأرض ويصف السحاب ويصف الشمس يقول إنها آيات لقوم يتفكرون، آيات لقوم يعقلون، آيات لقوم يوقنون. معناته هذه الأشياء لا يفهمها أي أحد. الله سبحانه وتعالى عندما يخبر عن هذه الأشياء، هذه الأشياء لا يعقلها أي أحد، لأن كثير من الناس منومين ولا يعلمون ما الحقيقة، فقط يتبعون من يفسر لهم الظواهر الغريبة والظواهر الطبيعية. والله سبحانه وتعالى أخبرنا في كتابه أن هذه الأشياء من الغيبيات ولا يمكن تفسيرها، وكل أصبح عالم يفسر. فنرجع إلى هذه النقطة، عندما تقف أمام البحر هل نرى تبخر المياه؟ يقولون أن في الصيف تتبخر المياه، فعندما تبخر المياه يصعد بخار الماء إلى أعلى فتتكون السحب. بالله عليكم، يوجد بشر واحد تصور هذا الشيء؟ هم كيف عرفوها؟ ما في هذه الأشياء. نحن نرى السحاب يتكون من تلقاء نفسه من فوق. الله سبحانه وتعالى سخر الملائكة، هناك ملك للسحاب وهناك ملك للبرق وهناك ملك للرعد، فيقولون أن الصاعقة تنزل بسبب أن هناك سحابة موجبة وسحابة سالبة فيدخلون في بعض فيتكون البرق، وهذا كله كذب. الآن إذا أتيت ببخار ماء وجعلته يتداخل، هل يتكون البرق؟ هل يتكون هذا؟ انظر إلى هذه الصاعقة، انظر إلى هذا الصوت، صوت الرعد، انظر إلى هذا الضوء الهائل. الله سبحانه وتعالى يرينا آياته ليزيدنا خوفا وطمعا. الله سبحانه وتعالى ينزل هذه الصواعق يصيب بها من يشاء ويرينا إياها خوفا وطمعا. خوفا من الآخرة، إن هذه الأشياء البرق والرعد هذا شيء من الآخرة. يعني في الدنيا عندما نسمع صوت البرق والرعد نخاف، قلبنا يهتز من الخوف. وأيضا طمعا في نزول المطر. العلم إذا كان يعارض كلام الخالق، وإذا كان لا يرى بالحس، إذا كان يعارض الحس، وإذا كان ليس عليه دليل، فهذا العلم يرد وليس بحقيقي. لتوفر هذه الشروط الثلاثة. هذه الشروط الثلاثة ضعها في أي مسألة في الحياة وسيتبين لك الحق من الباطل بإذن الله. فالإنسان دائما يخاف المجهول ويريد تفسيره بأي شيء. فإذا افترضنا أن مياه البحار تتبخر ومن هنا يتكون السحاب، إذن في الصيف ستكون الأمطار كثيفة، وخصوصا في الشرق الأوسط الصيف يكون ما يقارب 5 شهور إلى 6 شهور، ولكن الأمطار تأتي لنا في الشتاء فقط. السحاب يتكون وينتظر إلى أن يأتي فصل الصيف فينزل. يعني السحاب ما شاء الله عليه يعمل من تلقاء نفسه، هذا على قولتهم. ولكن سيأتي المسلم يقول إنه ينزل بأمر الله، ولكن الله يجعله السبب. هناك عالم قال: من نسب المطر إلى الطبيعة فهذا الشرك. فمن نسب إنزال المطر إلى الكواكب أو إلى الطبيعة أو المناخ أو الانخفاض الجوي فقد كذب وافترى، وهذا شرك أكبر إن اعتقد تأثير هذه الأشياء في إنزاله، أو شرك أصغر إن اعتقد أن الله وحده الذي ينزله، ولكن نسبه إلى هذه الأشياء تساهلا في اللفظ فقط دون اعتقاد له. وهذا مما يوجب على المسلم التحفظ في الألفاظ، وأن تكون ألفاظه متطابقة مع العقيدة الصحيحة، ولا يمكنه ذلك إلا بتعلم العقيدة الصحيحة والاطلاع على العقائد الفاسدة حتى يحذرها. وفيه دليل على وجوب العناية بالعقيدة. وإن نسب هذا الشيء للمطر إلى الطبيعة ولكن كان بفعل الله فهذا شرك أصغر. انظر إلى هذه العلوم، فوالله إبليس جعل مع كل شخص قرين، قال لربه: سخر لي مع كل إنسان قرين من الجن. فالله سبحانه وتعالى سخر قرين من الجن وسخر قرين من الملائكة. فهناك معركة منذ الأزل لهذا الشيء. فإبليس يعني لا يستهدف فقط المسلمين، يستهدف جميع البشر، لأن بعض المسلمين المثقفين المدافعين عن علوم إبليس لكن دون أن يشعرون، هؤلاء جنود أقوياء، جنود مسلحين ولكن لا يشعرون، والعياذ بالله من هذا الشيء. يقولون: أنتم المسلمين لا أحد مفتكر فيكم ولا أحد يدري عنكم، أن العالم مشغول بعلمهم وبالفضاء وهذا. فأنا أقول لك أيها المسكين، أيها المسلم، أن إبليس لا يستهدف فقط المسلمين، يستهدف جميع بني آدم. عندما قال الله سبحانه وتعالى: يا بني آدم لا تتخذوا الشيطان وليا إنه كان لكم عدو مبين.
لم يقول فقط يا أيها الناس، أو لم يقول يا أيها المؤمنين، قال يا بني آدم. إبليس لعنه الله عندما رفعه الله إلى السماء، إبليس كان عابدا قانتا ذاكرا لله. وكانت الجن قبل البشر في الأرض كانت تسفك الدماء وتفسد في الأرض، فكانت تنزل الملائكة وتعذبهم وتسجنهم، وكان إبليس مسبحا لله عابدا، فرفعه الله إلى السماء مع الملائكة. انظروا، إنه رأى الملائكة، إنه عاش في العالم العلوي في عالم السماء، ولكن غروره على بني آدم وحسده. قال ربي خلقتني من نار وخلقته من طين، أنا خير منه. فسجدت الملائكة مرة أخرى، لأن الله خلقها مسيرة لا تعصي الله أبدا. إبليس لعنه الله جعل الشمس أكبر من الأرض التي خلقها الله، التي هي بحجم السماء، وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. وفي كثير من الآيات تأتي بهذه الصيغة، جنة عرضها السماوات والأرض. الله يخبرك يوم القيامة لكي لا يكون لك حجة بأن تدافع وأن تقول عن هذا المخلوق العظيم أنه ذرة غبار تافهة تسبح في هذا الكون. الله دائما يقول وسخر لكم ما في الأنعام وسخر لكم ما في الأرض جميعا منه. هو الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون، وهم يقولون لك أنت الأنعام، أنت الحيوان، أنت قرد، أنت نشأت وصرت قردا وبعدها صرت إنسانا. الملاحدة الخلق يقولون لك هذا، والخالق يقول لك ولقد كرمنا بني آدم وحملناه على البر والبحر وسخرنا لك ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، والله خلقنا من ماء مهين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين وخلقنا من تراب. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا. وقالوا لك أن الأرض هي ذرة غبار، الأرض اللي هي مخلوقة من تراب وطين وماء تافهة، والشمس والنجوم المخلوقة من نار عملاقة بملايين السنين. انظر إلى عظمة الشمس، انظر إلى عظمة النجوم، أنتم مخلوقات تافهة. بالله عليكم، أليس هذا تفكير الشيطان؟ الشيطان جعلنا ندور حول الشمس كما يدور المسلمون حول الكعبة، جعل الشمس كبيرة عظيمة وجعل الأرض لا شيء، الأرض التي خلقها الله وخلق منها الإنسان. وأنا والله أعلم متيقن في نفسي أن الشمس ليست نار، الشمس سراج. انظر بعينك، أتراها نار؟ أتراها ملتهبة؟ الشمس سراج موجه نحو الأرض. والله سبحانه وتعالى سيسأل كل من يحلف وكل من يجادل وكل من ينصر هذه المؤامرة. إن كنت لا تعلم فقل ربي أرني الحق، أو إن كان لا يهمك الأمر لا تتكلم. ولكن نحن نتكلم عن من يفتح قنوات ويدافع عن هذه العلوم الشيطانية. دائما الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وألقينا فيها رواسي إن في خلق السماوات والأرض لآيات للمؤمنين لقوم يتفكرون لقوم يعقلون لقوم يوقنون. دائما الله يخاطبكم، والله سبحانه وتعالى أنزل لنا الكتاب ليكون لنا حجة وعلينا حجة يوم القيامة. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. يقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم إن بين يدي الساعة فتنا كقطع الليل المظلم، فتنا كقطع الدخان يموت فيها قلب الرجل كما يموت بدنه، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع فيها أقواما خلاقهم ودينهم بعرض من الدنيا. فيا جماعة الخير الحذر، العلوم في هذا الزمن كلها مخالفة لكتاب الله، والعياذ بالله هذا كل شرك وكفر. ولكن المسلمين لا يعلمون، هذه المشكلة، المسلم لا يعلم، ولكن هناك مسلمون يشغلون عقولهم، فعندما يشتغل العقل يحدث أمران، إما أن يكفر بالعلوم ويؤمن بالله، وإما أن يكفر بالله ويؤمن بالعلوم. وهذا اللي حاصل
ادخلوا إلى مواقع التواصل الاجتماعي، ادخلوا إلى تويتر، انظروا إلى التغريدات، انظروا إلى العجب، ادخلوا إلى الصفحات في اليوتيوب، انظروا كيف يتكلمون عن علم الغيب، انظروا كيف يتكلمون عن السحر بأنه لا يوجد سحر، ومنهم من يكفر بالجن. وأيضا جاء في الحديث: مفاتيح الغيب 5 لا يعلمها إلا الله، لا يعلم متى تغيض الأرحام إلا الله، ولا يعلم ما في غد إلا الله، ولا يعلم متى يأتي المطر أحد إلا الله، ولا تدري نفس بأي أرض تموت إلا الله، ولا يعلم متى تقوم الساعة إلا الله. رواه البخاري. فيا جماعة الخير، نحن نفتح المواضيع عشان ننبه الناس، وعشان الناس تتعلم دينها وتتمسك بربها. فهذا الكتاب الموجود عندكم والسنة النبوية فيها الخلاص في الدنيا وفيها النجاح في الآخرة، ومن تركها فقد ضاع، من تركها إنه في الآخرة لمن الخاسرين، لأن الفتن لن تدع في شأنك، يجب أن تكافح في هذه الحياة، لأن السموم تأتي لك من كل جانب. ولا تعتقد أن طريق الإيمان وطريق الجنة ستراه مفروشا بالورود. نفعني الله وإياكم بقرآنه العظيم وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم.